سعد يا ابن السبب تعال يا ابن السبب يا السبب نسيت تقول ايوه بقى لا اله الا الله والله لا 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 برضه تاني ما هو فيش الا كده انا معايا ولا ايه؟ الشاشات معايا ما هو فيش الا السات كل شويه شاشه شاشه كده ولا ايه؟ طب تضرب يا ابني بتاع تضرب يا محمود يا عمر يا جدعان بتاع تضرب يا جدعان فيها بابا تعال شوف يا بابا اهو ايه فين ايه بتاع ايه ايه ده ايه ده اللي عمال يا ابني يا عمر يا عمر استنى استنى خش خش استنى استنى شغل عبده شغل عبده شغل يا ساتر يا ساتر يا ساتر يا شغل يا ساتر يا عمر يا عمر ايوه هات جبنه الميه هات يا بابا الواد فتح اهو اهي في ايه في ايه ميه في ايه بلعت بلعت في كتيشي يابا هطفالك بسرعه عشان نلحق عمر عمر هو مين اللي عارف افتح الغاز افتح الغاز افتح الغاز وقف الكهرباء افتح الغاز وقف الكهرباء غاز غاز يا ابو غاز يا ابو غاز يا ابو غاز يا ايه يا بتاع فرجولين يا ابو انت مالك هتطلع الشاشه نعمل فيها ايه؟ مين السبب بتاع الكهرباء دي بقى ايه ده؟ بتغلطني بقى يا ابو بتغلطني بقى يا ابو شوف السبب يا ابو السبب طب اصبر يا ابو واحد ايه؟ احنا لازم نحل الموقف بس انا عرفت هحله ازاي في مفتاح ها بس هات ايه طب يا ابني بتاعك مين ايوه مستر ما انا اخفيت النور طب ما انا طفيت النور يا ابويا بقى كده مش هتفرقع انت إيه اصبر اصبر انا عندي حل كويس بص يا عم الشاشه دي كلها على دي يا جدعان حرام عليك طب اصبر انا مش هجيب شاشات تاني ايه ده بس الكار يا سعد يا ابن السبب تعالى يا ابني انت معلق يا ابني يا سلام نسيت تقول ايوه بلا بس انت بس اصبر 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 المفكر هتعمل ايه؟ اصبر ثانية واحدة اصبر يا بابا ما تهربش ما تهربش من مكان الشاش ليه؟ لا ليه؟ انت بتحط على عندك خلصانة يالا يا ولد انت بس شغل دي بقى عندك شغل بسرعة بقى شغل دي بسرعة دي اعمل تيست دي اعمل تيست اعمل تيست يا ابني ما فكوش الشاشة حرام عليك انت عايز مني يا بس عايز مني ايه؟ مش عايز يا بقول لك ساعدني حسن السبب معايا انت بتعمل ايه يا عيني على الخبرة يا عم انت جبت بالشيك دي جلد طب اصبر اصبر يا هو انت انت ده جاي بتضرب ولا جاي بتعمل ايه؟ ده بتضرب هو اصبر طب انت يا السبب يا انت بتقول انا راجل فن يا يا ابو اصبر طيب انا راجل فن يا مش مديني انا عارف استنى بس بس عرفت عرفت بس يلا كده دماغه حلوه جدا بتعجبني دماغه استنى اوعى ايه انا اديها يا اخي البنت دماغها ايه انا هلبسه في الدب ايه جبت جدا جبت جدا ايه عاملاه ميه جبت جدا ايه مش كده مش يا ابني ايه يا ابني تعالى في حاجه في الشاشه طب ايه اللي عملها كده؟ اجيب تفاحه يا ابني لسه ما لقاش شوف الصبح عينه مين اللي عمل؟ انت اللي قاعد في البيت ايوه انت اللي قاعد هنا شفتك انت انا كنت هتطلع على شركه المرابين المحدود اخر حاجه كنت بتفرج عليها بقول اخر حاجه كنت بتفرج عليها شركه المرابين المحدود بقيت وشوشني وقلت وشوشني ايه؟ وشوشني ايه؟ لا ابويا وشوشني ايه؟ انا اخر حاجه كنت بتحكي عليا لا يا ابني حرام عليك يا ابني يا ابني عملت فيها ايه تاني؟ يا ابني قول لي ريحني انا خلاص عليك انت يا ابويا مش عايز تهدم انا نفسي اعرف الصوت بتاعك ده طالع منين مش عارف بيعملوا ازاي ده يا ولاد اللعيبه؟ يا ابني تعمل فيها حاجه إيه؟ يا ابني قول لي على الحقيقه يا ابني مش هبقى عندي الشاشات تاني والله دي اخر الشاشه قول لي على الحقيقه يلا يلا مالها الشاشه يا ابني قول لي بتضرب اهو قدامك ايه مالها الشاشه يا ابني السنه دي انت مش بقول بعرف في الشاشه ايوه بعرف فيها بتعمل كل حاجه انت مش مديني فرصتي انا ممكن كنت اجيب طفايه الحراره واطفيها بس خلاص بس ما انت زعلان يا عم هو يعرف حاجة والله ماشي مع عبد البارك مهندس معماري ايه معماري؟ يعني بتاع محارة ايوه في الشاشات انت معماري محارة وبنا معماري شاشات فين مستر؟ ايه يا بابا انا انت لو جبتني لوحدك يا حر
ايوه قول لي على الحقيقه. طب بخير طبعا. قول لي على الحقيقه يا جدعان، يا جدعان ما بهتيش معاك.